شويه، مرتاح شويه، عندك دار، ما تابعكش الكرا. هاد القضية ديال ترتاح تتبقى على ال niveau ديال مرتاح. كل واحد هذيك مرتاح عنده تقييم ديالها. تقدر انت تكون مرتاح انك مثلا تتقول لي بحال انت زوفري هذا مثلا، تنسافر مرة في العام، كنقدر نوفر الماكل والمشرب ديالي، انا راه مرتاح. كاين واحد اللي غيقول لك لا، انا مرتاح بالنسبة ليا هي اخويا خصني على الاقل مرة في السيمانة نخرج العائله، شي غديوه، شي عشيوه، مرة في شهرين نكونوا كنسافروا، مرة في العام كنسافر على برا، انا مرتاح. هاد مرتاح اخويا standard كل واحد تيختلف من واحد لواحد. كاينين شي ناس تيطلعوا عندنا وتيقول لك حنا ما عندناش، ولكن هو بالنسبة ليه ما عندوش. هو راه اللهم بارك راه كيسافر، كيدير هذا، ولكن بالنسبة ليه هو ما عندوش. ال standard ديالو هو هذاك، عنده شي standard طالع هو. اما 6000 درهم ما تابعكش الكرا، راه ماكله شراب، راك نقدروا نقولوا مستور وصافي. واش تزوج بها اخويا؟ واش تزوج بها؟ لا اعتقد، قاصحة قاصحه، surtout ملي غيكونوا عندك الولاد، غيكونوا عندك الولاد. ويا امين هضرنا. شكرا على متابعة الفيديو. للتواصل معنا المرجو ترك رسالة على الأرقام التالية.